حضرتك عرفينا بنفسك. ريهام السيد ابراهيم، معلمه. احنا النهارده اتحدنا مع الاداريين لان احنا معترفين ان احنا كيان واحد. لو اتقسمنا او دي خطه اللي عايزين يفرقوا واللي عايزين يدمروا البلد، ان هم يفرقوا بين اداري ومعلم. احنا كلنا منظومه واحده، مفيش فرق بين اداري ومعلم. احنا كلنا شغالين في وزاره التربيه والتعليم. واحب اقول يعني انتوا دلوقتي بتخصموا من الاداري وتخصموا من المعلم. طب يعني انا عايزه اسال سياده الوزير، هو البدل بتاع الاجتماعات بتاعه كام؟ لما حضرتك بتاخد البدلات الكبيره دي والمستشارين الكتير قوي اللي حواليك دي، الناس الغلابه اللي انت شايفهم دي كلها اللي مرتبهم تحت الاقصى الحد الاقصى والحد الادنى وحد الحياه الكريمه، يعني خد مرتبهم ويعيشهم انت. لو انتوا شايفين ان هو دوت المرتب العادل ليهم، خد المرتبات بتاعتهم كلها وعيشهم انت بس. شكرا.